السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيفكم أصدقائي؟ اليوم طريقة تحويل شريط الإشعارات الخاص بجهازك إلى شريط إشعارات S5. طبعا طريقة فيها شوية صعوبة، بس إذا تابعتنا وعرفت كيف الطريقة راح تكون عليك سهلة. طبعا أول شي بدي أعرف البرامج: برنامج Xposed Installer، وبرنامج XQ Setting، وبرنامج ونام Xposed. أول شي بدنا نفوت على برنامج Xposed Installer، نفوت على الخيار الأول الإطار، نعطيه تثبيت التحديث. بس حطيت له تثبيت التحديث وحطيت موافق راح يعمل لك على التشغيل، بس أنا ما بدي أحط موافق مشان ما يفصل الفيديو. بعدين بتفوت، طبعا بتفوت عليه من أول وجديد على الوحدات النمطية. بدك تكون مثبت البرنامجين هدوك الاثنين، ونام وال XQ Setting، تحط لهم هاي العلامة، بتكون محطوط هيك، بس تعين صح وهون تحط صح، تطلع ترجع تفوت على الإطار، تعمل إعادة تشغيل سريعة هيك، تحط موافق، تعمل لك إعادة تشغيل. بس عمل لك إعادة تشغيل هون ما لك شغل خالص بال Xposed، اتركه على جنب خلاص. فوت على هذا البرنامج Excuse Setting. أول ما تفوت عليه حط له enable تعيين أو تحديد. بس حطيت مجرد إنه حطيت عينت هيك، تفوت لهون على الخيار، نزل لهون على ال X not، وين على ال X not. هون كمان ترجع بتعمله restart system، restart now، تعمله هيك. هيطلب صلاحيات ال root، تقول grant أو grant، تستنى شوي. لاحظوا أصدقائي صار شريط الإشعارات مثل S5. هلأ بدنا نخصص ألوان S5. هذا برنامج كمان خلصنا منه. نروح على برنامج ونام Xposed. تابعونا، هون بدنا دقة، بدك تشتغل على الحركة، بجوز على حركة يخرب كل شي. طبعا عطينا صلاحية أول شي تفوت على لوحة الإنذارات، تنزل لهون، هذا إخفاء البار أسفل الزر، وحذف الفراغ بين الأزرار. بتعين هدول الاثنين، بتعينهم، بيكون فاضي هون ما في شي، بس بتعين هدول الاثنين، إخفاء البار أسفل الزر، حذف الفراغ بين الأزرار. تطلع تروح لهون على الثيم، تجي لهون هذا header background color، تفوت عليه. أول شي بتعمل له هون، بتعمل له تشغيل، تجي لهون تمسحه، تحط 008892، تحط له preview تطبيق، تنزل لهون على ال banner background، تفوت عليه، تحط له لون. كمان تيجي لهون تحط له تشغيل، تحط 001D27، تحط له preview تطبيق. تنزل على هذا navigation background color، تفوت عليه. أول شي بتحط له تشغيل، حط 001D27، تحط له preview تطبيق. تنزل لهون هلا هذا تحط له تشغيل. ما بتمسح الأرقام، تحط 008892. Preview تطبيق. كمان هلا لهون على color button background color، تفوت عليه، تحط له تشغيل، تيجي لهون تحط 008892. Preview تطبيق. تيجي لهون على هذا، تحط له تشغيل 008892. Preview تطبيق. هلا على هذا bar color، تحط له تشغيل، تنزل هون تمسح وتحط 001D27. Preview تطبيق. هلا background color هذا تحت bar color على الضبط، تحط له تشغيل، تحط 001D27. Preview تطبيق. هلا بتنزل على آخر شي وهي آخر نقطة، هذا teal background color، تحط تشغيل 00889. Preview تطبيق. هلا بنكون خلصنا. هلا بدنا نعمله إعادة تشغيل. بشوفكم بالفيديو الثاني. يا أصدقائي رجعت لكم من جديد. هلا بنسحب شريط الإشعارات سوا. لاحظوا كيف تحول لشريط إشعارات S5. إذا عجبك الشرح حط اشتراك للقناة ولايك للفيديو، لأنه ما في تفاعل خالص. كان معكم أخوكم حسون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.